قتلتو لي وين راك؟ قدام الدار l'équipe. قلت قدام الدار شريكي، وين راك؟ زعما راني قدام الدار l'équipe، راني قدام الدار، راني كاره حياتي، راني منيوك، راني مقود شريكي خويا في الحبس، انا منيوك، les procès زبي، من داك تتعشى من داك ما تتعشاش شريكي، ظروف ظروف، مقودين شريكي، والله انا مقودين. coucou مرحبا فيك الترك، ان شاء الله يا خويا الترك. انا فهمتوا وين راك؟ باينة اخويا، من داك تتعشى من داك ما تتعشاش من داك، إيه كل خطره كيفاش l'équipe. حنا هكا، حنا جايين هكا ماشي راهبين. وليد الحراشي، وليد الحراشي، dédicace ليك خويا العزيز من الراجل الحراش. خويا العزيز موت عليك وليد. وفيف قال لك التشينيين، قال لك contre التشينيين وليد، فهمتوا؟ الله هادي يا خاوتي، نموت عليكم. وحاجة أخرى قسما بالله l'équipe، والله يا خاوتي، والله أنا يا خويا، شوف يا جميع واحد عندو يماه يا خويا يسلم عليها وخلاها تدعي لنا، ويما هي يما وليد حمتي، وان شاء الله ان شاء الله تكونوا كاع بخير وتهلاو في يماكم خاوتي. قسما بالله يا خو، غادي نعاودها لكم، بقى نعاودها لكم، تهلاو في يماكم l'équipe. يماكم هي الحنينه وهي اللي توقف معاكم كي ترقد تغطيك، كي تخش في الدار تخمم عليك خاوتي. والله غير تهلاو في يماكم، يماكم هي الصح خاوتي. انا راحت لي يما خلاص ضايع ضايع وليد حمتي، اقسم بالله غاني ضايع ضايع. انا موتي خير من حياتي l'équipe، اقسم بالله، والله غير موتي خير من حياتي يا خو، اقسم بالله. نقول لكم على ما كاش هيك دوكا، انا ما كاش لا يمات الحنينه الحنينه اللي تاع اللي طيب لك واللي تحوس عليك واللي تسقسي عليك، كاش خويا دوكا ما كاش يسقسي عليك وليد عمتي. وصح صح واش يقولوا بلي اللي طيح تروح ليمات ما كاش واحد يسقسي عليك خويا، لا صاحبك لا والو. صاحبك دوكا جيبك وليد عمتي يريا معاك، يحوس على مصلحته، les abonnés، ولا يحوس على الدراهم، ولا يحوس تخلص له كاشيات، ولا تحوس يطلع في طوموبيل وتحديده ي profiter، قاعد لاباس بك يريح معاك. هذا هو صاحبك شريكي، راه صاحبك ي profiter، قا زعما هذا لاباس بك ثاني نروح ن profiter نريح معاه، هذا هو. بصح يما شريكي تدخل للدار، وليدي واش راك ça va وليدي، راني مسخين، نطيب لك لوبيا وليدي، نطيب لك الطعام اخي، تمرض تديك الطبيب تشري لك دواء، ترقد مسكينه تغطيك، تشوفها كدور عليك تغطيك خويا، تغسل لك قشك وتلفت لك هبالك. يماك هي الصح وليد عمتي، قسما بالله الام والام والام شريكي. تروح انا راحت لي يما لا غالب، راحت لي يما غالب شريكي، اما قاعدين بالحبس هم قاعدين بالبروسيات هم قاعدين. انا يما راحت لي لا غالب شريكي، الله يرحمها، الله يرحم كل ما اللي مات، اللي ماتوا شريكي، اللي ماتوا شي ما ربي يرحمها ويدعي لها خالتي، والله يدعي لها خاطر يما حنينه والحنونه. ويمات كي تروح وليد حمتي والله ما يبقى والو، وليد حمتي هيتم خويا ما يبقى والو يا خو، قسما بالله يمات يمات شريكي. انا كاش ندخل دوكا ندخل ما كان.